السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نحضروا معكم فقيقصات مالحين حارين كيجيو غزالين في هاد المناسبة تاع عاشوراء. بالمناسبة البنات، هاد الفيديو انا مسجله déjà، كنت مصوبه هكا ومخليه عندي كتاب ليه اليوم نروحو. كنتمنى يعجبكم فيديو. هاد الكمية البنات كتلوح كمية كبيرة، وانتم ديك الساعة غتنقصوا المقادير باش الا بغيتو تضيفوها مقادير صغار ضيفوا نص المقادير وغتطلع معكم مقادير شوية، ما غيطلعش لكم بزاف. هنايا درت كيلو ديال ال force وانتم تضيفوا نص كيلو. بالنسبة للمقادير البنات، هنايا عندنا كيلو ال force، عندي الزعتر، عندي الخرقوم، وعندي التحميره، وعندي شوية الملحة، الهريسه، 4 البيضات، قرعه ديال la moutarde، والزيت، الزيت العادية او زيت، ممكن تضيفوا زيت العود او زيت العادية. تضيفوا 2 كيسان. هنايا خميره ديال الحلوة وحده، وغتضيفوا 3 الخمارات عفوا ديال خميره الحلوى، سمحوا لي، ومعلقة صغيرة ديال خميره الخبز. بالنسبة للزعتر البنات كتحكوه هكا شوية بيديكم صافي، وكتضيفوا الهريسه على حساب الحرورية اللي بغيتو، شوية البزار صافي، وكتضيفوا la moutarde 2 معالق او 3 على حسب. انا ضفت هنايا 2 معالق صافي، وكنجمعوا هاد المقادير كاملة كنجمعوها، لان هاد القريعه اللي جبنا حنايا صغيرة، يعني فيها شي 3 المعالق صغار، عفوا 3 المعالق كبار. حاولوا نتوما تضيفوا، الا كان عندكم قرعه كبيرة غتضيفوا 3 المعالق. يعني هنا كتشوفوا القرعة كاملة درناها، لان هذيك الصغيرة ديال 5 دراهم صافي. البنات هنايا غنجمعوا العجين، عاد غنبداو نضيفوا شوية في البيض، يعني كتجمع المقادير كاملة وتبداي تضيفي في البيض وغنخلطوها بالماء. نتوما البنات ضفنا دابا البيض، 4 البيضات وشوية الربيع، نسيت ما قلتوش لكم، شوية الربيع، قزبر ومعدنوس صافي. دابا نجمعوا العجين هكا بشوية بشوية حتى نحربلو كاع ديك المقادير، نحاولوا ندخلوها في داك الفورص، وعاد نبداو الا كان خاصنا شوية الماء غنبداو نضيفو في الماء بشوية بشوية حتى تجمع لينا العجين. هانتوما مع الفيديو. هنايا بدينا كنضيف في الماء. بالنسبة هاد سميتو كان وقت شوية البرد، دفينا شوية الماء، الا كان الصهد غتضيفي الماء عادي من الصندوق صافي. غنبقى هكا نجمع في العجين. هذه راه اختي اللي كتجمع كتصاوب فيه وانا كنصور فيه صافي. هكا كنبقاو نضيفو في الماء عا بشوية بشوية، ما تضيفوش الماء في كمية كبيرة باش ما العجين ديالكم ما ما تجراش ليكم. صافي غنبقى هكا، ما تحتاج لا تليك لا والو، غنجمعوها بين ما جمعنا المكان ونرجع معكم. ها نتوما البنات حنا راه هنايا جمعنا العجين. داك المقطع باش نوريكم العجين كيفاش جات تقطع ليا، ما عرفتش لقيتو كاع ما لقيتو. صافي هكا كتجمعيهم هكا حريبلات صغار، يعني كديري واحد الكويرات صغار كتغطيهم بالميكا ضروري. صافي كتبقاي تحرب ليهم صغيوريحه ولا ديريهم مرقه. كندخلوهم للفران البنات ينشفوا شوية، ما تخليهمش يتحمروا، ينشفوا شوية. صافي كتهبطيهم وكتبقاي تقطعي على هاد الشكل هكا، تشدوا معاهم شوية الخاطر، هي حقاش هاد الكمية كبيرة شوية كتبغي العوين. الا درتو كمية صغيرة راه بالزربه، وصدقوني البنات كتجي واحد الحاجة زوينة. وعرفتوا اشنو كليتو ودرتوها في داركم. جربوها البنات هذا، وجربوا داك اللي لحت لكم ديال اللوز، كيجي خطير ديال اللوز والزبده. هذا باش زوين اقتصادي البنات، كيلوح كمية كبيرة. صافي هكا كنبقى نقطعو فيهم، كندخلوه ثاني للفران يتحمروا. حاولوا نقصوا عليهم وكنخليهم يتحمروا. هانتوما شوفوا حنا مغطين بالمانطا كان البرد. صافي هكا البنات كنكمل التقطاع كامل، نعمروا اللاطات وكندخلوهم للفران. انا نوريكم العافية كيفاش كتكون في الفران على شكل كتكون العافية شوية مهيله، ماشي مجهده ماشي مهيله. صافي كنبقى مرة كنحركهم وكنرد لهم البال حتى تحسي بالفقاس ديالك تقرمل. شوفي على هاد الشكل البنات راه كتلوح كمية كبيرة. انا هزيت شوية وصورته لكم هكا حتى نكمل المقادير الاخرين. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش البنات التعليق ديالكم، التشجيعات ديالكم نزيد نعطي ما احسن عندي. وهو شاركم مبروكه، وتهلاو ليا في راسكم.